انتوا ناسنا وانتوا اهلنا وعربنا وحبايبنا وقرايبنا، اهلنا الطيبين، اهلنا الزينين، اهلنا السمحين، معانا شعراء مميزين. ابراهيم ود الخليفه حبابك. حبابك الف وحباب المشاهد الكريم، وبقول له رمضان كريم ان شاء الله، وتصوم وتفطر على خير، وان شاء الله نقدم ما يعجب المشاهد الكريم. يا اخي الله يخليك وعليك وحبابك الف صم والباقي فكه، ونحن سعيدين بك سعاده لا توصف. كمان معانا شاعره لم تكن الاولى ولم تكن لها دي ما طلت الاولى، يعني خليها بالدارجه، هي نفيسة حيدر. حبابك الاف. حبابك انت الوسيله وحبابكم جد باي وسيله، وحبابا فاس البوادي الديمة بمشي وجيله، ليكم شوق سيو الاشواق دافره وماها قليله، ليكم التحايا وفي حداي ناس الوسيله، وليكم التحايا في حداي ناس الوسيله. تحيه ليك وتحيه للتيم العامل وتحيه لكل الشعب السوداني، وان شاء الله كمان برضو نقدر نقدم ما يرضي الجمهور. ونحن كمان بنحييك تحيه كبيره، وبنحيي اهلنا وين ما كانوا وين ما حل بهم وين ما كانوا. معانا فنان جميل، صوت شجي مليان، احمد عبد الله فضل الله. حبابك. حبابك الوسيله وحبابك قدر ما خلق الله. حبابك الف يا اخي الله يخليك والله العظيم. والتحيه ليك والتحيه للشعب السوداني داخل السودان وخارج السودان، وبقول لهم رمضان كريم. والتحيه خلف الكواليس والتيم العامل، والتحيه للاستاذ رأفت علي فرح. يا اخي نحن بنحييك وبنحيي رأفت علي فرح، الزول الجميل جدا على آلة الأورج. نحن بنحييك رأفت وانت حضور بيننا. اهلنا الطيبين، اهلنا السمحين، اهلنا الزينين، نحن جيناكم عشان نقول وعشان نجيك يا ابراهيم ود الخليفة. حبابك. حبابك. طيب. الأنفاس وخمرة هند وعطر الشامي. اها. داخل حرب ومهزوم رافد استسلامي. ايه. المخروط ضميره وما يقريل بعامي، فايق بيقلب انه سيف وعاق صمامي. يا سلام. ماله علي ما غسني وبيضحك رايق. اها. رسايل تجيه كل دقيقة لي ما فايق. يا سلام. البفدع وتل في قتل مو متضايق، خنجر شوق وبايد في شمالي وعاي. يا سلام يا اخي. بتبسم هادي اسود براع اضاف رضا فيره. يا سلام يا اخي. وعطر الشام نكرفه من نفسا يمرق زفيره. يا سلام. شبيه تضحت النباه وقاصد حفيره لحاز ناعسه فارق في يساري ذخيره. ابشر بالخير، تبشر قوي يمينا بالله، ابشر بالخير. ابشر والله بالقوه، ابشر بالقوه، ابشر ابشر بالقوه. رسلت النسيم ليك بالسلام كلفته. اي. جاني هب فوق سموما ولا نار ما عرفته. يا سلام. يا الزايد غرور شق الشمال تلفته، ما عارفني ريد انا غير غرامك وعفته. يا سلام يا اخي. ونفسي ضاقت المر. يا سلام. والالم من ريدك رضيت بطلوعه من كثر الدمارك وبيدك. يا اخي غناي والله. يا الخانقاني بالعبره ومكري بقيدك، ما عارفاني مغرم بيك براك وحيدك. يا سلام يا اخي. ويا الحارقاني بنار الجفل بتقلي. اها. ما عارفاني من غيرك شنو اللي بيحصل لي. اها. اساهر الليل وحتى الزاد اسيبه واخليه وابكي عليك لا من دمع خرم الدلي. لا اله الا الله محمد. الذي اختدابي. اها. والحمى البراجي في سيده ديل ارحم لي من جور المبوب حجيه. يا سلام يا العبد الدلاله. أها. وما خلى الجمال لنديده لونه يخجل الخاتمه اللي بزي نيده. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. لا راعيتي للعشر الزمان والجيره، ماك عارفاني مقتول شوق وميت غيره، لما دخلت عطرت المكان والديره الا مركت بقلوبنا وطلقت الحير. يا سلام عليك يا اخي. يا اخي الزول ده انا والله ما قالوا كده صراحه، تفاجات. شكرا انفاس البوادي، جمعتنا مع ناس افزاز وناس جرارك. الزول ده غناي، اسمعوه لانه جايب لكم حاجات لسه انتم ما سمعتوها، انا متاكد تمام في حاجات سمحه جدا جدا. يا اخي بنحييك نفيسه حبابك حيدر. طبعا نفيسه انا متاكد تمام من اي زول بشوفك بشوف الذهابي. أكيد طبعاً. وبشوف الذهب والبطاطا نقاحلة ما بمشوه غير ناس مفحول وفطاحلة، أرض قفرة مدحية وتعيسة وماحلة فيها كنوز بخيتة على الرزينة وكاحلة. وقل لي صاحبي عبد القادر الليل البلد لا غادي. جابت ناقر الخلانة نجفة مدر، ونخت بنادر الخناق وادي الدو وسيح وصناقر. الكتراب. الكتراب. طيب أولاً تحية لكل ذهابي ما طاب به المكان. يا سلام. الداخل نطاق التغطية والخارج نطاق التغطية اليوم التحية كلهم والله. يالفي خلاك شارد وسارح، بيل علي بدور اشكي ليك وصارح. أه. الذهابي اللي بحاله يوت لي شارح، يرزقك الله يا الديمة انت مكافح. زولي اللي بشاله متصرم وراقب اللوادر، حظه ذاته عجيب يوم سمح واسبوع مكاجر. ايا شاق الفيافي عز الهجيرة، تعافر تلقى رزقك حداك ما تكوس ليه تهاجر. الذهاب النار غرامه فيا زادت وبقت، كل الهماني حاله الوسيلة فينا ومشين بتوسد. أه. يا ربي ليس سريع
تجيب ونبكي الحسد وذهب العالم كله يبقى جنبه مرصد. أها أبشر أبشري بالخير. أياد ديما سارحانة بخيالي معاك من الحدود لا تقربها الغالب ترجاك. أسمع نمي ورد على الحديث الجاك علي بعادك نار وإنت حارس الكرجاك. أبشر الذهاب اللي عنده غالي تب مو هين علي ما كان قاسي طبع ذات حنين زولي فارس ما عابوه قالوا هوي الريدي ليه ما بدور كلام واضح وبين. حرام الذهابي ترحل مني تمشي بعيد وفي شوفتك بلقى نفسي وبطل العيد ياكيت حياتي وليري ويحتي نسيت فراقك ضم ما بنطاق فراقك أصله ما بندار فراقك والله ما بليت فراقك والله والله العظيم ريع عنجاف وحجار زرق ورد نشوم وجبال حاجة كتاحة وصقيع وسموم صحيح الحق مسطر والتعب مكسوم بس نخشوش نصل الدعمة ما بيزول يا أخي نحب نحييك تحية كبيرة وأحمد فضل الله أحمد عبد الله فضل الله نحن جايينك هلا بالوسيلة كيف أخبارك؟ الحمد لله تمام مبسوط عندك ما ذهبي بس لا ما جربت الذهب أصلك طمور بس طيب الطمور جاينا تنقرش وسمعنا شنو أسمعك آسف آسف يا جميل كلمات الأستاذ فهد عطية وتبلولة وألحان وألحان أحمد عبد الله فضل نسمع أحمد عبد الله فضل تمام الناس عيدت وفرحانة بيوم واحد وأنا أحزاني أعلم بها الكريم الواحد الخلاني الصح والغلط بشوف واحد فرق القالو فرق القالو عنوان لين وخلقان واحد فرق القالو فرق القالو عنوان لين ومخلوق واحد آسف آسف يا جميل سامحني في شيء عملته آسف آسف يا جميل سامحني في شيء عملته لكن بقول لك الحقيقة وقلبي يا غالي شلته وقلبي يا غالي شلته ما نكرته والله رغم السيت فيه أصل حبك ما نكرته لكن بقول لك الحقيقة وقلبيت يا غالي شلته وقلبيت يا غالي شلته والله رغم السيت في عصر حبك ما نكرته وداير أقول لك حاجة تانية حلال عليك دمي الهدرته
الاكل يا ادب وشان سمارك يا ادب وشان ومنه عشقك كم حجر سمارك يا ادب وشان ومنه عشقك كم حجر لكنه هو برجع بيجيك كل ما قادك يا أخي شكرا جزيلا أحمد عبد الله فضل الله على التميز والإبداع والجمال والحضور المتميز أهلا الطيبين أهلا السمحين أهلا الزينين نحن لسه معاكم ويا داب بدينا والجاي أجمل إبراهيم بدل الخليفة أقول مشتولة فوق النيل مدفق ريك أها ولا براك جميلة وتاني نادر زي أها أنا العاجبني فيك يا نجفت مداين حيك دغوس عينيك ونور خديك وحشمة زي جميل لونك شتلة مروية ومشيك سنين أها كفلك مهرة الصبقة التجاب دلقيت يا سلام قدلتك وز وخدك نز
وجيدك صيد ونغم الجوجا لنغمك بقول قليل يا سلام حاج بغوص وديسك للردايف لافك أها كفلك مهرة مكحولة ومضمر هافك يا سلام قدلتك واحلى رفغا بينا وين الطافك انت اتيتي نهلك وانفدحتي نخافك يا سلام عليك يا أخي أبشر بالخير والله أها بريد الديسة زي عتم الليالي تظلم يا سلام بريد الريدة في داخل فؤادي معلم أها وقت نمرح سوا يسهر ضلها ويتعلم بزخ أطوات بخاف أطفي وتدعلم لا إله إلا الله محمد جميل الوصف قاسي وفي دواخله براوة يا سلام يا براط متمسخ الشهد والتمود مو جاوة يا سلام ردوفه العالية بالأطراف تميل تتهاوى راهي النفس حقت باقة نار قلاوة نغيم من صوته وفي أطباعه هذه هداوة بسيم طمنه يمرضان تطيب تداوة يا سلام وضيب انضافره لأكتافه يميل ويتلاوى منه لك تفوقه على الطريق بتحاوى يا سلام يا أخي يا سلام على الجمال يا أخي قول عقب ما تقيف حياك حماك ينطق بالقباح لساني كالسواك خلقك من رزانة وزانك الله اداك يا أخلاق رجح ميزانك اداك هيبة عافاك من رزايل وصانك خديدة رزازة قد لها بتفدي عزاني بتمشي متاتي حبها للهلاك والداني يا سلام شتيت القرقف من غير الله عماني لازه ونازه قلبها للسعوب مو داني يا سلام تلت روبت وتاتت مشيحة متلت وقلت نومي نفحة روبت اللي تدلت حين وقفت وقف نبضي وغواي شلت المعانية في نيرانها كبدي ملت يا أخي انت زول جميل لك التحيات الزكيات نفيسة بابك حرم الزول ده ما مشى ودانا وغطسنا في ريدن كده بحره عميق اي والله بالحيل اي والله وانت موديانا وين كمان يا الله انا مودياك الغربه والله بدل ما نفوق المغترب يا سلام يا سلام الغربه مرجحت هوس اي والله اها تحيه لكل مغترب خارج بقاع الوطن الحبيب ربنا يرد غربتهم بالسلامه الله يهديك بشي شرايح مجتمع عجيبه خلاص والسودان وطن بخير والسودان يسعى الجميع يا سلام عليك يا اخي الشوق والغرام يعرف الدرب توكنا اها شراب كاس الحناضل يا مرشوم شوكنا قعاد الغربة يا بنت العزاز هالكنا مو بامراضنا لكن الزمن مالكنا وخا اين الظروف ساقت احبابنا للغربة ونحن ترانا منا الشوق راقدين تربة كرهان النفس لا دايرك الا شرب طريق تجية قصد عليكم اللي ادمنتوا عليها الغربة أدمنوا. اصل الدنيا غدارة وزمنها قليل وكل اشواقي ليشت للمقاصر النيل خلاني شايل الهم ودمعي بهيل غامتك فالعه مطرق سيسبان عديل ما تستاهلوا الغربه وعذاب الويل عيني دفقن دم الدموع وجسمي نحيل كل اشواقي لي ودل بدفره الخيل وصورتك في المنام بتوازي لي اخر الليل يا ره المسافر حصل المريوده وقر سلامي ليدع جمع عيونا سوداء يا ضيفت المصيدات بالهويد والفوضى خافي المولى خففي نارك الموجوده من يوم ودعنا البلد وللحبايب سبنا سين الصبر عنوان شن الريده برا قلبنا ظروف الحياه هي خلتنا من دياركم غبنا المطار جيناه حزنانين في جناح حجزنا ركبنا جاربينا الزمان للشقا والهموم سايقنا عكسنا الحظ ومن كاس المآسي شربنا اكان المولى سهل يا سمحه وفي سفرنا كسبنا يوم الواجب بزبق الواجبات واجبنا الله بشري بالخير طير يا طير سرعتني المسافه بلودا ودي تحيط لي ودل بدفر الخوضة قبل يومنا ما تيم وتكمل المعدودة يا حصلونا يا حددوا 200 العودة المختربين عوق يا حصلونا يا حددوا 200 العودة ليهم التحية يا أخي نحب نحييك وبنحيي كل مغترب وين ما كان وين ما حل بهم المكان في كل حتة وكل فجة وكل مكان أحمد أي والله العظيم أحمد عبد الله حبابك للمرة الثانية حبابك للمرة الألف ما تعقبة ثاني بتغني لنا شنو الجاي المرحلة الجاية الله يرضى عليك الله يرضى علي يا اخي الله يرضى علي شكرا لك والله يرضى علينا كلنا والله يرضى عليك برضو كمان كلمات منو الحان منو كلماتي والحاني كلماتك انت والحانك اللي راح نشوف بحرك كيف طيب
يرضى عليك الله يرضى عليك لو تعز عليك ما كنت خليني الله يرضى عليك الله يرضى عليك لو تعز عليك ما كنت شفتك ليا شفا لو شفتك سايبه شفا شفتك ليا شفا لو شفتك سايبه شفا بتقول لي كفاك ابوك وانت المفكين الله يرضى عليك الله يرضى عليك يرضى عليك ما تفهمين شفتك ليا شفا لو شفتك سايبه شفا بتقول لي كفاك ابوك وانت المبكي الله يرضى عليك الله يرضى عليك وما زمان قلت لي انا ليك وانت لي وما زمان قلت لي انا ليك وانت لي عذاب وانا الفين مكفي وما زمان قلت لي انا ليك وانت لي وما زمان قلت لي انا ليك وانت لي وانت بزيد في العذاب وانا الفين علي ما بحنو يخليني وراك لولو ودل علي ما بحنو الرحمة عند الله أرجوك ارحمين الله يرضى عليك الله يرضى عليك تعزو عليك ما تدخل أنا اشتقت لك بجد وشوقي فات الحد اشتقت لك بجد وشوقي فات الحد أنا بلاك ما بزعل قال قللت نوعي الله يرضى عليك وتعز عليك ما تخليني الله يرضى عليك الله يرضى عليك وتعز عليك ما تخليني أخي ربنا يرضى عليك كمان ويرضى علينا كلنا ويرضى على مشاهدينا الأكارم الأفاضل الأماجد وين ما كانوا وين ما حلبوه المكان وإبراهيم ود الخليفة أنا المرة دي دايرك في شغل غير الغزل حبيش لك المختربين مختربين برضو عندنا المختربين وغنيت فوق وندها وشتني بعدين اقتعاني يقولوا ذي البيت عزة المختربين هناك أنا ما عزيت ونبقى عودة عزهم سايها يا سلام استاهل العزة لا حرم يستاهل والله أيوة والله تبشر يشوكن بالقوة جزم أها يشوكن صغيرا في فراش برافس
يا سلام. كيف الغربة والذكرى اللي بارها تخافس؟ نيابكن حادة فوق المر طلوك والدافس ونيتكن عليه لبن الصهب بتنافس. يا أخي تبشر يمينا بالله تبشر. دود الفنقة إن تروه ما تذاكركن فرسان حوبة أولاد عمي ما ناكركن. يا سلام يا أخي يا سلام. فلاحة وفصحة أستاذ فصحة ما فاصحكن غشام وحرنا عاديك نيلنا ما بدافركن. يا سلام عليك يا أخي. تحية لهم كلهم. تحية لكل مغترب يا أخي. بالعبر هذا الغنوات حسب مفصات أه. نحيي فوق المحتربين وبعدين كان عامي تحية مع نهاية البرنامج ده. لا أنا بديك تحيتك ما عندك مشكلة ما تحيتك عندك. طيب ها عقب حتقول لنا شنو تاني؟ عقب لك في درب شوية كذي أه. مختلف بقول ما هزوني رايغين عوّة حتى عسكر. يا السلام. الفيقرني عايسو ولسيت وما بتنكر أه. دام عزي الكواهل الورث نوق ودككر ما لي حق فاخر اشنق للبيجيني محكر. ليك حق. بحمد ربي لعين الرجال عقلي ما تفكر. اها ابشر بالخير. بالقوه بالقوه انا بالقوه بالقوه بالقوه. لا فتره سخاوتك ولا رخيت ورسنها. يا سلام. وصدرك مو الغتيت فلتت لسان خزنها. يا سلام. يا الدود اللي بتصلح للضيوم وبدنها نفسك وارث عز وصلاح وغيره بتنهى أه. ويد الضعفة تمد ليك مطمنة شاحدة. يا سلام. وصدرك خزنة يمر بجريد تن واحدة. يا سلام. ايدك ويدي رغم وريد كتاف متاحدة ما شبهوك بالفسل المرود تمجاحدة. ابناي بمبكز في الوعرة دي رغم غابة سخي وسمتان وعز اخوان نسل تقابة. يا سلام. في اليوم التجيه البلوى غاد جحراوة بقيف قدام بعوصة نجيدة ما بتغابة. يا سلام يا خي. وين مثلك الحرة الشريفة انسابك. أبشر بالخير. يتلب الله صم الما ودرت فارغة شبابك. يا سلام. للضيفان تتيب حفيان مباين نيابك ديوانك تكية وديمة فاتح بابك. تبشر يمين. ويدك في اللطام صامة ولطخة إبادة أها. وخوستك حادة انخفست يا زمرك قاده. اي كلمتك واحده ما بتعقب عليها واضف فشاش ضيمه الدرعم خدودا ساده. ياي. ويوم الفزعه اها هل فيه الخلوق تتنادى اها مهيضك بوج الفقر عندك عاده. كم سيفه بدكري كم فرطك سفوفا وباده خوفك الا من ضيمه لبسوها قلاده. يا سلام يا اخي يا سلام يا اخي. صاحب الفيه زينات المكارم كو كوم اخوي الصم جليس مقرقد مردوم يمدبك الخيون. ابشر بالخير والله العظيم والله طفشت اخوي الكلام. البسلي ذا الواقعات قوي صدق. ابشر بالخير. ابشر اخوي البركب الخيل اللي يامها حديد. ابشر قوي. الجار الضعيف دائما بيمد الليل للشين والقبيح نافر وزاحي بعيد. يا اخي اخوك يا اخوي ابشر بالخير. ابشر بالخير. ابشر اخوك يا اخوي فارس ما بتصده قبيله لو جات اللولوف في عين وسره قليله شيال الحمول الباقيه قاسيه ثقيله توتال والصلاح والتغوي هو مقيله. ابشر بالخير قوي قوي. تبشر يمين بالله بالقوه. نفيزه حبابك حبابك خليني اغني فوق جبنتك اللي قدامي دي. يا سلام فنجالين ومفتاح عقلي ودرتيه بنك يا حلات ويا حلات بكريه الضاق رشفه من بنك بيجي تنيه وحق البن خلافك ما في التقليه. ابشر ابشر أه. والله حبابك وبتزعل فيني كيفك واذا عارف براك كيفي قلوه بن نظره حين وراها اجن وفيك قيدي واشرب فنجان بني وتياق جني ودوايا وريدي وحتما بتجرى مجاري الدم وفيك هسه بجيد وبقول النم ياك مصدر سعادتي ولج روح بلسم ياك طبيب النفسي ويا مزيل الهم برجع تاني ليه فنجاني وشيله أتني ترجع لي ذكراك مع طعم البن لما كنت اتحني وبرجع ليه طبيبي وليه دواي مستني وترجع لي الفرحة معاها قليب الضاع مني بعد فنجاني التاني بس استرح فيك بفكر يا شارد جوا وردتي وفي دماي متحكر يعني عرفت العالم بيك لما كنت متنكر بس فجأة بترحل فجأة بترحل ويا ريتك يا ريت لو متعذر قبل أكف فنجاني الثالث وقبل أختم الكيف أنا كنت دايراك نسمة ريدة تهيم من فوق الكيف أنا كنت دايراك أنت سكني وما توقعتك ضيف أنا كنت دايراك أنت عيوني رحلت وخلتني كفيف أنا كنت دايراك أنت عيوني رحلت وخلتني كفيف. يا أخي يا ربنا يعود بالسلام إن شاء الله ويرجع ويلقاك في قهوتك السمحة. يعطيك العافية تسلم. وقعدك السمحة. اثنين خلاص احنا بقينا خلاص ماشيين يا جماعة ماشيين. ماشيين لكن دار الجماعة ديل بيناتكم كده سموا لكم حركة حركتين كده. طيب. بريدك يا العزيز ريدا خرج للعادة. يا سلام. ونارك طالقة في جوا القلب وقادة. قلب اصبح معذب وبيه واسمك نادى قرب لي تعال انا روحي زدت سهادة. ذهب البرتة
والياغوت عقد الماسي خجلا من عنقري العشوق وساسي. يا سلام. مو عارفني في صدر اللهايب داسي يوانس جارو في جبنة ومزاجه خماسي. أبشر أبشر بالخشينة. وين ما تبشر روحي بتتبع قبارياك في الصحة والمنام أنا روحي حط أرياك أياتي اللي بسطح فوق للقمر محياك فاقداك يا العزيز به الصبر راجاك. الأنفاس خمرة هند وعطر الشامي داخل حرب ومهزوم رافد استسلامي المخروط ضميره وما يقريل بعامي فايق بيقلب انه سيف وعاق صمامي. يا سلام يا سلام. تعال قرب علي خلي العيون تتلاقى من باب الحنان افتح لي شرفه وطاقه. يا الوسيله لو ما بقينا نحن رفاقه تبقى مصيبه حلت وجاتني 100 دعاقه. ابشري بالخير والله العظيم. ويا ست الحسان اتلي الحروف ضوعتي بيركف الشعر دنيا القصيد ضوعتي نافره عنيده لقلوب البشر لوعتي وتقهوجتي في قلوب وعقب قواتي. ابشر بالخير ابشر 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 بالقوه بالقوه يا اخي. خلاص احيي ناسك بالقوه بالقوه. احيي ناسك طيب احيي جميع الاهل في قرية الرحمانية. يا سلام. جنوب ملغورة ملغورة الفاو ملغورة ملغورة 40 الفاو الجزيرة. نعم احيي كل الاهل والاهل ببودليك الفكي بدوي. يا سلام. والاهل بالعتامنة. يا سلام. والاهل بالهدوء وجميع ومن هنا ليه مصر لأي بشاري ليه مصر ليه مصر. يا اخي ابشر حي بشارين وين ما كانوا وين ما حلقوا المكان. المغتربين ما حييتهم قبيلة غنينا فوق وما حيينا. طيب حيي مغتربين. بحييهم والله ما بخليهم. التحية للأخ محمد موسى خال بنان. ومحمد عبود. أحمد حامد طه. الصادق طه. عبد الله إبراهيم. والما ذكرت اللي اسمح لي. والتحية من خلف الكواليس للأخ برعي حماد. التاج ود 20. وليد إدريس شايفينه جخا شباب وليد. وحباب كل خلف الكواليس. يا أخي نحن بنحييك تحية كبيرة وتحية جميلة جدا بجمالك وجمال قعدتك وقوي ولا شنو بالقوة بالقوة وتحية بالقوة. أنا بنحييك تحية نفيسة تحياتك لمنو. أنا قبل ما أحيي بحيي أولا الأخ عاطف السوداني جلابية. يا سلام. الراعي للبرنامج عبرك يا الوسيلة وبقول له ياك ضي القبيلة وياك ليها دليلة. وياك ذخري الحوبة اللي بدعد للميلة أرباب وصموا فيه خصايا الأصيلة والقول والشعر والله يا عاطف فيك قليلة. يا سلام. لك التحية أخونا عاطف خلف الكواليس. يا أخي شكرا جزيلا. تحية لكل شخص يعرف نفيسة حيدر بالشندي والتحية لكل شنداوي والتحية لأهالي بالقلاع الجامعة عامة لأمي لأبوي لأخواتي. لهم التحية وتحية لكل الشعب السوداني. تحية للخلف الكواليس فلوجة والدبشام وأبو تسامح اللي ناس تسامح لكل والدبشام. تحية طيبة لك الوسيلة وتحية للتيم العامل. تحية لك أحمد عبد الله. أستاذي حسن مصطفى المخرج الكبير خلف الكواليس ليك التحية. تحية طيبة لكل سوداني وتحية أيضا لأخواننا المغتربين. هاي لازم ربنا يرد غربتهم بالسلامة إن شاء الله. والدهابة يا أخي. التحية للدهابة ما ننساهم يا أخي والله دي ناس مهمين جدا. بالتأكيد. نحن بنحييهم تحية كبيرة جدا. وعلى ذكر الدهابة الدهابة خلينا قبل ما أمشي لك يا أحمد أنا أحيي أحمد الحاج الهواري وشاعرنا أحمد أحمد ود الكدير. الفادني احمد ود الكدير الاسم ده افتكر صحيح جدا. نحن بنحييك تحيه وياسر ود الحمر اديل دهابه بالمناسبه حباب وعبد القادر الحبر نحن بنحييهم تحيه كبيره جدا جدا. لهم التحية. احمد تحياتك لوين تمشي؟ والله التحيه للاهل بمدينه حلفة الجديده ولايه كسلا والتحيه للاهل بولايه الشماليه الغابه والتحيه لكل سوداني وكل من يعرف احمد عبد الله فضل الله داخل السودان وخارج السودان والتحيه للتيم العامل وخلف الكواليس والتحيه للاستاذ الفلوجه والدبشام يعني زول رجل ما سهل والله. حيي والله تحيه كبيره جدا الله يديه العافيه والتحيه للاستاذه نفيسه حيدر بالشندي والله حياك الله الاستاذ رافت احمد وانت حتطلع لنا شنو بالمناسبه دي يعني يا المانعني حنا كلمات الاستاذ فهد عطيه والبلوله والحان الاستاذ فضل الله عبد الله فضل الله. يا اخي نحن بنحييك تحيه كبيره جدا وبنحيي فضل الله عبد الله فضل الله تحيه جدا والشاعر الاغنيه بنحييه تحيه كبيره بنحييك رأفت علي فرح واهلك وجمهورك الكبير وين ما كان وين ما حل بهم المكان بنحيي عباس الزبير والدبشام نحن بنحييك تحيه كبيره جدا وصديق عمر الصديق ابليس الاسم ده والله غريب خلاص لكن نحن بنحييك يا ابليس تحية كبيرة جدا من حي فريق أنفاس البوادي الجميل جدا محمد حسن
تحيات كبيره يا اخي كير، تحيات جميله جدا عمر بشنب، عمر بلال نحب نحييك تحيه بملء فمنا. بنحييك يا محمد هارون يا كبير، استاذنا المعز فتح الرحمن عبد الرحمن، فتح الرحمن ابراهيم مالك، بنحييك تحيه كبيره جدا جدا. كمان استاذنا الجميل جدا الرشيد احمد خوجلي معيد برنامجنا، بنحييك تحيه كبيره. استاذنا الاجمل حسن مصطفى محمد الحاج، تحيات زكيات مجد السقاي شركه ابعاد للانتاج الاعلامي والفني، بنحييكم تحيات كبيره جدا. جمهورنا الكبير القاعد معانا الطاهر ابو قرون، استاذنا الجميل جدا وليد ادريس ابو شنب، وليد ادريس ابو شنب بنحييك تحيه. ومبارك النور الزول الاجمل طلتك علينا بهي، نحن ليها بنأجل سفرنا، استاذنا حسنين الزين الزول الجميل بنحييكم تحيه هنا ببشوره كلهم. كمان بنحيي الزول الجميل جدا فلوجة والدبشام بفلكتك السمحة دي بنحييك، وشاعرنا الجميل جدا جدا دفع الله عبد الله موسى ود الحمرة بنحييك تحية. برعي حماد كل الناس القاعدين خلف الكواليس نحن بنحييهم تحية. في زول نسيناه يا جماعة؟ في زول نسيناه؟ ذكرونا لو في زول نسيناه. نسى عنينا جايين لعاطف طبعا بعد شوية. هاي مبارك النور. يعني احنا خلينا نحيي زول جميل جدا يا جماعه عشان نجي لباقي الناس. عاطف صالح، يمكن نفيسه هي ما قصرت، عاطف صالح السوداني جلابيه ده الزول المؤنق حلقتنا، احنا بنحييه تحيه كريمه جدا جدا وبنحييه تحيه بملء الفم. كمان نسع في جمهور كبير نحن افترض نحييهم، احنا ما بقينا في خواتيم حلقتنا، الناس اللي ما بنعرف اسمائهم يا جماعه احنا بنحييهم. اهلنا الطيبين مدني بلال والدلسد بنحييك، جاك محمد حامد عمر بنحييك، صالح بابكر شموح بنحييك، كل الناس البعاد والقراب، أهلنا الطيبين، أهلنا السمحين، أهلنا الزينين، أهل الناقة والباصور، أهل الدرعة وأهل مفرعة، لحد ما نلقاكم في حلقة جديدة، اقعدوا عافية. راضي لو كان ما حقيقة يا المانع نحنك، يا المانع نحنك، داير كلمة منك راضي لو كان ما حقيقة. قلبي بريدك شبك، بس قول لي بحبك قلبي بريدك شبك. خاف المولى ربك ما تيتك دقيقة. خليني اشوفك انت لو عندك طريقه.
غرام حقيقة. بس قول لي بحبك قلبي بريدك شبك. بس قول لي بحبك قلبي بريدك شبك. خاف المولى رضى مشيتك دقيقة. بس خليني اشوفك انت لو عندك طريقه.